النهارده كلنا تفاجأنا بخبر تخلف إمام عاشور عن السفر مع النادي الأهلي إلى تنزانيا لمواجهة يانج أفريكانز في دوري أبطال أفريقيا. خبر طبعا مهم جدا، لكن الغريب حالة الهياج اللي حصلت في صفحات الزمالك وكابتن خالد الغندور وصفحات الموالية للزمالك. فين إمامه وتريقة بقى والمنبه والمش عارف إيه، في حين إن ابتدت تظهر أخبار تانية إن إمام عاشور تعبان وعنده فيروس ومش عارف التطعيمات ما قدرش ياخد النسبة الكافية، وإن الأهلي عنده علم بعدم سفر إمام عاشور، وكلام كتير جدا اتقال، كلام كتير ملهوش لازمه ولك على الفاضي. النادي الاهلي قوي جدا في المواقف اللي زي دي، اكيد قريب جدا هيعلن النادي الاهلي ايه اللي حصل بالظبط، ولو في فعلا تكاسل او هتلاقي عقوبه مغلظه جدا. ومش عايزين نظلم امام عاشور، الراجل في قمه الالتزام من ساعه ما جه النادي الاهلي، حتى لما حصلت مشكله ووقعت عليه عقوبه قويه جدا الراجل كان في قمه الالتزام والهدوء. فمش عايزين كلام كتير وتريقه ونحاول نصطاد في الميه العكره عشان نعمل ريتش وخلاص. اتقوا الله شويه وخافوا من ربنا.